Les amis، الله يخليكم partagez le live. بغيت نهضر على واحد المسالة مهمة وبغيت كاع la presse تهضر عليها وتكتب عليها، parce que c'est pas normal انني، تخيلوا معايا، انا واخده le billet ديالي غادا لوجده، واخداه سيمانه هادي، واخده سيمانه، وجاية pour l'enregistrement 2 heures avant، يعني جاية في الوقت. جيت في الوقت، قال لك لا، tu peux pas، ما يمكنلكيش تطلعي الطيارة لانها عمرات. واش يعقل؟ جاوبوني، واش يعقل؟ واش la RAM كتفلى على المغاربة ولا شنو كدير؟ كيفاش la RAM كتبيع فوق les billets اللي خاصها تبيع؟ واخا تعمر الطيارة كتبيع، واللي جا قبل واخا يجي في الوقت يقولوا له لا، راه تباعوا les billets كاملين وانت ما تطلعش، alors que انا مقطع le billet une semaine avant. واش يعقل هادشي ولا لا؟ الله يخليك، انا باغا السلطات تدخل، باغا شي حل لهاد la RAM اللي كتفلى على المغاربه. كيفاش Royal Air Maroc كتفلى على المغاربة de cette façon؟ خاص كلشي يهضر على هادشي. Mais je suis pas la seule، هما العيالات معايا اللي جايين واخدين le billet حتى هما في الوقت ديالهم، وجايين كيقولوا لهم لا، ما يمكنلكمش تطلعوا لان الطيارة عامره، لانهم باعوا 10% ديال les billets الناس alors que عامرين. تبغيو تهضروا على هادشي ولا ما تبغيوش تهضروا على هادشي؟ تبغيو تهضروا على هادشي؟ Non؟ Alors معايا deux autres dames، واحد ال couple واحد اخر ما بغاوش يبانوا، ولكن حتى هما عندهم le même problème، مقطعين le billet bien avant و la RAM كتقول لهم لا، طيارة عمرات. انا هادشي هذا ما بغاش يتفهم ليا. الا عندكم شي تفسير شرحوه ليا. C'est une catastrophe، oui. Le problème que j'ai، ما يمكنليش، قال لك لا، حتى ماشي حتى الغدا. انا عندي un événement غدا، عندي المهرجان ديال الفيلم ديال وجده، خاصني نحضر ليه لان دايرين ليا تكريم. و le problème، قلت لهم لقاو ليا une solution، ما عندهم حتى شي solution من غير تمشي حتى الغدا في هاد الوقيته، حتى يفوت عليا انا l'engagement ديالي. الله يخليكم، انا بغيتكم تبارطاجيو le live، بغيت كلشي يهضر على هاد المساله، كلشي كاع la presse تهضر على هادشي، لان c'est pas normal ان المواطن المغربي يدار له بحال هكا من Royal Air Maroc. وقال لك ما لقاو لكم حتى شي solution، ما عندهم ما يديروا لينا، هزك الماء، alors que انا جاية في الوقت. كيفاش هزني الماء؟ عندي الطيارة مع 11، انا جاية مع 9. كيفاش داروا تباعوا هاد les places؟ كيفاش كتبيعوا les places اللي déjà مبيوعين؟ كيفاش Royal Air Maroc كتبيع les places اللي déjà مبيوعين؟ قال لك ما تطلعيش، قال لك ما تطلعيش. الادارة ها هي، الاداره جات قالت لك ما عندنا ما نديرو، nous sommes désolés، je vous comprends parfaitement. هذه هي الهضرة اللي تقالت: je vous comprends parfaitement madame. ايوا هذه هي السياسة اللي دايره Royal Air Maroc. Royal Air Maroc كتبيع les billets واخا الطيارة تعمر، عندها الحق تبيع 10%، واللي جا الاول يطلع للطياره. كار هذا وتشفارت en plus، لان انا مقطعه le billet وما نطلعش. Ben oui، خصهم يلقاو une autre solution parce que je dois être à وجده هذا la première heure. ما عندهمش une autre solution، قال لك حتى الغدا في نفس الوقيته، حتى يفوت ليا انايا l'engagement ديالي، l'événement ديالي، وعاد نمشي انا لوجده. اش غندير داك الساعة انا في وجده؟ من حقك تدعيهم، bien sûr خصني ندعيهم، وماشي غير غندعيهم، انا بغيت كلشي يهضر على هذا الشيء، بغيت الصحافة كلها تهضر على هذا المشكل. Comment ça se fait que الانسان يتحقر بحال هكا ويزيد بحالو؟ ها هما دوك العيالات مساكن، ها هما تحقروا وغاديين بحالهم، وتا انا منهم، تا انا غاده بحال هادشي. اش غندير؟ نلقى شي solution باش نمشي باغا نبقى نلقى شي solution باش نمشي لوجده. كاين. انا غير بغيت نهضر على هذا الموضوع. بغيت السلطات تلقى حل مع Royal Air Maroc اللي كتفلى على المغاربه. هادشي علاش هضرت في ال live، حيت انا بامكاني نهضر، عندي ناس كيتبعوني وناس اخرين بحال دوك جوج عيالات اللي مساكن هما غاديين حانين الراس وغاديين، ما غيسمع لهم حتى شي واحد، حتى شي واحد ما غياخذ حقهم. انا au moins عندي les réseaux sociaux يمكن لي نهضر فيهم. واش نظرك ال live هو الحل؟ ما عنديش شي حل، راه قال لك ما كايناش شي solution. انا دايرة live، انا بغيت الشوها، بغيتو يتنشر ال live، لان خاص une solution، خاص تلقى من السلطات. الا ما لقيتهاش انا، راه السلطات خصهم يلقاو la solution، حيت c'est pas normal. واش c'est normal انا جاية في الوقت، مقطعه le billet une semaine avant، ونجي في الوقت 2 heures avant le vol ويقولوا لي لا، الطيارة عامره؟ وانا ما عنديش، غندير live هي الاولى، حيت بغيت la presse تهضر على هادشي، بغيت كلشي يسمع، بغيت كلشي يعرف شنو كدير la RAM، وعاد ديك الساعة نشوفوا هاد la solution، نشوفوا نتابعوهم ونشوفوا شنو غنديروا، لانهم ضيعوا ليا un événement. الطوبيس وما دايرهاش، والله الا الطوبيس وما دايرهاش. ما بغيت لا تجي، قال لك الصحافة ما غاتجيش من جهتك، ما تجي لا من جهتي لا والو. بغيت هذا الشيء هذا يتنشر، بغيت هذا الشيء يتنشر، واللي عنده شي مشكل مع la RAM يهضر عليه، حيت الا هضروا عليه كلشي راه هادشي هذا ما غيبقاش. هاد الحقره هذه اللي كيديروا المغاربة ما غاديش تبقى. يلا انا على وعدي وسعدي راجعه في حالاتي، غنلقى la solution moi-même. يلا merci beaucoup. غادي نعاود pour la dernière fois للناس اللي ما فاهمينش، غنعاود لهم le problème، و j'espère que هاد غنلقى بان هاد la vidéo هادي تنشرات، و j'espère que السلطات و يلقاو ليا شي حل، يلقاو شي حل، ماشي غير ليا، يلقاو شي حل للمغاربه، لان c'est pas normal انني نكون مقطعه mon billet une semaine avant، ياك، ونجي في الوقيته عندي le billet، عندي le vol مع 11 الليل، نجي مع 9 الليل ويقولوا لي لا، الطيارة عمرات، لاننا حنا la RAM عندنا الحق نبيعوا 10% فوق البلايص. كيفاش هاد القضية هادي؟ قلت له علاش ما تعلمونيش انايا باش ندير احتياطاتي؟ قال لك لا، ما تنعلموش حنايا الناس، ما كنعلموش، هذه السياسة ديالنا، ما تنعلموش الناس باش نتقولبوا حنايا، باش نجيو حتى للمطار واللي عنده شي engagement important بحالي انا يتقولب، لا حق الطيارة عمرات. ما كاين. يلا قولوا لي انتم في نظركم شنو هو الحل؟ انت كتشوفي نادو ستايل جاية في الوقت، مقطعه mon billet une semaine avant وجايه، قال لك لا، الطيارة عمرات، كنبيعو حنايا 10% ديال les billets فوق. فوق الكراسه، واللي جا الاول صافي هذاك واخا زعما هانيه ما يطلعش، يقولوا له حتى الغدا ان شاء الله ونشوفوا لك عاوتاني. كيبيعوا ال billet جوج مرات، exactement كيبيعوا ال billet جوج مرات. واللي جا قبل من الاخر هزوا الماء. لا قال لك فلوسك رجعوها لك، قال لك خاصك يديروا لك ال réclamation، ديري ال réclamation. مساليه انايا، مساليه قبل نبقى انايا جالسة نضيع وقتي هنايا. Normalement je sors pas de l'aéroport، مازال نعاود ندخل، وانا عاود دخلت من الصباح انا صوتي اللي مشى ليا بالغوات. اش غندير؟ قال لك malheureusement y a pas de solution. قال لي شوية ونطيح ليهم تما ب crise. هادشي اللي بقى، غيديوني للسبيطار. شنو غنستافد؟ C'est inconcevable. Exactement داكشي علاش حليت live. انا ما مولفاش بهاد الشوا هادي، ولكن ما لقيتش. قلت واش انا كنحلم؟ واش انا فين انايا؟ فين انا؟ فين انايا؟ في بني كلبون ولا فين انايا؟ انا واش دولة هادي ولا شنو؟ ما فهمتش دولة اللي المواطن المغربي مقطع le billet ديالو ما يطلعش في طيارته. J'ai pas compris. Le prochain vol حتى الغدا في هاد الوقيته، حتى يفوت عليا المهرجان. المهم انا j'espère que la presse تهضر على هادشي، وانا ما غاديش نسكت. Bien sûr ما غاديش نسكت، لانهم اولا غادي يساهموا باش انهم ضيعوا لي un événement qui est très important. ثانيا كيساهموا باش انهم طلعوا لي الضغط، et c'est pas rien. راه حنا في المغرب اللي كنسكتوا على الحقوق ديالنا النفسانيه والحقوق ديالنا physiques اللي كنتعرضوا ليها بهاد الحقره هادي، راه حنا اللي كنسكتوا. اما راه c'est pas normal du tout بانهم يديروا لك بحال هكا وتكون victime ديال ان يقولوا لك الطيارة عمرات، c'est pas normal. يلا merci beaucoup les amis. المهم انا j'espère que هاد ال live يتنشر، ومازال غادي نهضر في هذا الموضوع، ما غاديش نسكت، ومازال غندير des réclamations، مازال غادي ندعي la RAM. Merci beaucoup، سمحوا لي les amis. واش نتوما غادي ترجعونا؟